قد كف الايد، مش طبيعي شو صغيرة. شوفوا يا بوي. يا بوي. بدي اياها. بلشنا. ورجيني ورجيني اياها، مديها ارفعيها. ليك اسلام، شوف هاي، شوف وجهها بريء. ليك قد ايه صغيرة. شو هاي عمرها قد ايه دي؟ 45 يوم. ما شاء الله. خديها. خدي. ما فيني، لازم تضل مع ماما. شوفوا اللي معاي. يا عم انت معاك، انت معاك ديناصور يا عم. هاي لسه كمان عمرها قد ايه؟ هاي قد ايه عمرها؟ شهرين؟ 6 شهور. لسه كمان بتكبر كمان 6 شهور. ما شاء الله، والله مستحيل اجيب قط زي ده. شوف يا عم، بحس هيفتح لي الباب بعد كده ويطردني. والله. ليك الفرق. انا بجهز طاولة. يا بيي شو الوضع؟ مش طبيعي راسها شو صغير. ما شاء الله. بتكبر مثل هي. ايه. بس more fluffy. هاي وشها اجمل. بس هاي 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 وجهها، وجهها هيك تحسوها ميغان فوكس. بدي اسميكي ميغان اذا جبتك. ميغان. عم تخرمشني. هلكتني خرمشة. يا والله لعبة. لعبة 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 لعبة. لا. ما شاء الله. فين امها؟ فصعونة.